انا صايبت واحد ليماج على لو بروميير شابيتر ديال ليدروكاربور. المهم في هاد لو بروميير شابيتر غادي نشوفو كما قلت اون ليماج، ما غاديش نشوفو الدرس كامل ولكن غنشوفو علاش الشرتاكز كامل. ما عليناش، غادي نبداو نقدو على الكاميرا. بالنسبه لهنايا عندنا في لو بروميير شابيتر غادي نعرفوا شنو هو لو ميكانيزم، هذه اول حاجه. ثاني حاجه خصنا نعرفوا بانه il présente trois aspects، كاين لاسبي الكترونيك، لاسبي ستيريك ولاسبي انرجيتيك. هاد لي 3 اسبي غنشوفهم عاوتاني كل واحد بوحدو، وخصنا نعرفوا كو لو ميكانيزم عنده 3 ديال لي تيب: هيتيروليتيك، هوموليتيك اي رياكسيون بيريسيكليك او لا كونسيرتي. بالنسبه لي تيب ديال لي رياكسيون، حيت pour qu'une réaction se passe il faut l'intervention des mécanismes. Donc باش يدخلوا لينا دوك لي ميكانيزم خاصنا اولا نعرفوا شنو هما لي تيب دي رياكسيون كون فا étudier. بون عندنا هاد لي تيب هادو، كاينه لا سبستيتيوشن اللي تنقسم لينا ل 3 ديال لي تيب. فيها سبستيتيوشن نيوكليوفيل اللي هي اس ان كنرمزوا ليها باس ان، وكاينه لا سبستيتيوشن الكتروفيل اللي تنرمزوا ليها باس او، وكاينه غاديكالير. بالنسبه لو دوزيام تيب ديال رياكسيون عندنا اديسيون سور دوبليزون اولا تريبل ليزون. دونك حتى هي كتنقسم لينا ل 4 ديال لي تيب. عندنا لو بروميير تيب اللي هو الكتروفيل، عندنا لو دوزيام تيب نيوكليوفيل، لو تروازيام تيب غاديكالير، وبالنسبه لو كاتريام تيب كونسيرتي اولا بيريسيكليك. راه بيريسيكليك هي كونسيرتي. بالنسبه لو تروازيام تيب دي رياكسيون عندنا اليميناسيون اللي فيها لا بيتا اليميناسيون اللي غنتعمقوا فيها بزاف. عندنا لي رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون، هادو لي رياكسيون معروفين وما غاديش نتعمقوا فيهم كثر، المهم خصنا نعرفوهم وصافي. وعندنا لي ريارونجمون اولا لي ترانسبوزيسيون اللي تتكون فيهم لا ميغراسيون ديال لاطوم. حنا نشوفوا كل حاجه بوحدها. لا ميغراسيون ديال لاطوم دونك عندنا هنايا فيها 3 ديال لي تيب، حتى هي فيها نيوكليوفيل وفيها الغاديكالير اولا الغاديكال لي راديكو ليبر اللي تيكونوا هنايا، وتيكون فيها حتى الالكتروفيل، ميغراسيون الكتروفيل، ميغراسيون راديكال ليبر وميغراسيون نيوكليوفيل. نمشيو لو ديرنيي تيب اللي هو الكومبينيزون دي زوتر رياكسيون، غنشوفوه في الاخر. ندوزو دابا لكل اسبي على حده. بالنسبه للاسبي الكترونيك هو اللي فيه الخدمه شي شويه، تينقسموا لينا اولا غادي يدخلوا في هاد لاسبي 4 ديال لي تيب. 4 ديال لي تيب ديال واحد لي زيسبيس اللي غادي ندرسوهم. اشنو هما؟ كاين عندنا الكاربوكاتيون، غاديكو ليبر، وكاربو انيون، ولي كاربين. لي كاربين غادي ندخلوا معاهم حتى لي نيترين، واخا ما نذكرهمش هنايا راه في وسط الدرس غيكونوا. ندوزو الافي اولا لاسبي ستيريك، حيت اسبي راه هو افي باش نكونوا متفقين. دونك لاسبي ستيريك سي ان امبيشمون ستيريك اولا لونكومبرومون، حتى هو غادي نتفرعوا فيه دابا. هذاك الشيء كامل راه ريزومي. دابا الاسبي انرجيتيك راه باينه من هاد انرجيتيك، راه اون فا سو كونساكري في تو سكي كونسيرني ا لينيرجي، تو سكي كونسيرني ا لينيرجي. وهنا غادي نخصو بالذكر جي 1 و جي 2. دابا غادي نديطاياو شي شويه في لي تيب دو رياكسيون كي سو باس ا لانترفونسيون دي ميكانيزم. عارفين حنا شنو هما لي تيب دو رياكسيون؟ يلاه ذكرتهم دابا. دونك عندنا لو سبستيتيوشن نيوكليوفيل غادي نشوفوا فيه لو ميكانيزم اس ان 1 و لو ميكانيزم اس ان 2. بالنسبه لو سبستيتيوشن الكتروفيل غنشوفوا فيه لو ميكانيزم اس او 2 و اس او 1. وعندوزو عاوتاني الاليميناسيون avec ces 3 types. كاين l'élimination alpha, l'élimination bêta و l'élimination gamma. ولكن حنا غادي نتفرعوا اكثر في ليليميناسيون بيتا حيت هي اللي فيها ما يدار. هاد ليليميناسيون بيتا سي دي فيها لو ميكانيزم او 2 و لو ميكانيزم او 1. مفهوم؟ دونك في الحاله هادي اون فا ساكومباني دوطخ تيب دو بيتا اليميناسيون. كيفاش غادي يكون هاد بيتا اليميناسيون بوحدها اللي عندها علاقه مع الميكانيزم او 1 او 2 عندها دوطخ تيب، ما عندهاش غير او 1 او 2. شي كله حتى هو غادي نشوفوه. انوتي بيان عفاكم راه ما غاديش نديرو كاع هادوك لي تيب اللي شفنا ديال لي رياكسيون. غادي نتكونساكراو غير على لي تيب فوندامونطو
ديال هذيك لا رياكسيون بما فيهم لاديسيون لا سبستيتيوشن و ليليميناسيون صافي مفهوم دونك بالنسبه لاديسيون حتى هي فيها جوج فيها النيكليوفيل وفيها الالكتروفيل صافي دونك بالنسبه للالكتروفيل غنشوفوا فيها لاديسيون x2 و لاديسيون x نديروش عليا hx ou l'addition H2O en présence d'acide. بالنسبة للاديسيون نيوكليوفيل غنشوفوا فيها لاديسيون CX وغنشوفوا فيها لاديسيون دالديد اي ديسيتون وهاد السي اكس غادي ندرسوها في ميليو اسيد اي بوي في ميليو بازيك ايوا صافي في الاخر غنشوفوا لاديسيون دورغانو ميتاليك. ميرسي بور لو ريغارد.